غير العربيه. قولي لي واش تهضري بالعربية نيشان؟ وحيت ما عارفش، حيت راك عارفه طالعه ايطالية وانت تبارك الله عطاك ربي حقك من الزين، تقدري تكوني ايطاليه، فهمتي؟ داكشي علاش وما المغربيات ما عندهمش الزين؟ لا، عندهم الزين، ولكن الزين ديال طاليان راه باين على الزين ديال لا لا. العرب. خويا، لا ويلي، لا لا، بالعكس والله. ايوا انت سمعي، ايوا انت زوينة تبارك الله وعايشة في طاليان. لا. يعني يحفظك أخويا. يعني كل شيء عندك تقريبا، كاع الامنيات عندك. لا لا، باقي. قولي يا اختي، بنسولك، مزوجه ولا مازال؟ لا لا، شكرا. مازال ما مزوجاش؟ بلاتي، ما مزوجاش ياك؟ ولينا فريد انت ان شاء الله نهار غتبغي تزوجي، تزوجي بمغربي ولا كاوي؟ شنو العقلية اللي عندك؟ ان شاء الله مغربي ان شاء مغربي. الله، ولد بلادي. وهاد إن شاء الله المغرب ولد بلادي. وهاد المغربي واش ضروري خاصو يكون تما عايش تما وتا هو داير مستقبله، ولا تجيبيه من البلاد مثلا، تلقاه معاه من البلاد، شي ولد الناس، شي واحد؟ لا، على حسب، يقدر يكون حتى عايش في الصين، راه ماشي جات فين ساكن وراه في العقلية وجات في النية وكي داير وكي كيتعامل والعقل والعائله. voilà. بزاف الحوايج، راه ما جاتش في كامل. voilà اختي ما كد... طاليان ولا كبر في القرية الكحله. voilà اختي، ما كذبتيش. باغي نقول لك ما يعرف. هاب لي ال texte، والله العظيم كنت نقول لها شي حاجة زوينه، ما عرفتش. بغيت نقول لك شحال طالبه في الصداق؟ شكون ديال ليه؟ اه. شحال طالبه في الصداق ديالك؟ ولا. قلت لك شحال طالبه في الصداق ديالك؟ الناس هذا دار باغا واش؟ والله ما عارفه، والله ما مسوقه الصراحه. انا دابا كندير في قرايتي، مازال ما كنفكر فيه شويه. والو خويا حسين، كنسمعك. ما نكذبش عليك، صراحة كتباني زوينة وذكيه. اسمعني. وفيك دوك المواصفات اللي كنبغي انا في البنت، فهمتي؟ اسمعني. و en plus de ça في الطاليان، يعني كاينه possibilité انني انا نجيب برا، حيت انا déjà diplômé و déjà كنت ما كاين لا possibilité، شوف، ما كاين لا possibilité لا اخرى لا والو. اللي عنده العقل يعني وعنده مزيان الفرصة شي وعنده النيه، راه يدير مزيان حتى يكون في القمر ويدير مزيان. عرفت انا كنعرف والدك انا عندي الناس كاينين في في الدار الطاليان هو وحاطين ما دايرين التخريه في حياتهم. كنعرف الناس في المغرب كابرين وقارين ودايرين المستقبل في المغرب وضاربين هو لي اللي G-classe وال BMW والفلوس والعيشه راه ما جاتش في البلاد. voilà اختي، والله ما انا كذبت. شوف، انا خويا ما نكذبش عليك، انا دابا مولودة في الطاليان وكابره في الطاليان وحياتي كلها وانا عايشه في الطاليان، ياك؟ voilà. ولكن الطاليان ماشي بلادي، هذه راه بلاد نصراني. يعني مع معقول. بنادم، الانسان ما عمره ما خصو يطيح من بلادو. vrai vrai. حياتنا المغاربة غنبقاو نقولوا وا المغرب ما فيهش ال possibilités والمغرب ما عندوش، المغرب ما فيهش. راه الشعب هو اللي كيدير المغرب، راه الشعب هو اللي خاصو ينوض وخاصو فهمتي، يقاد المغرب بلاد النصراني باش يدير لاباس. تبارك الله عليك. بلادك. تبارك الله عليك اختي. سمعيني سمعيني، اقسم بالله الى عندك مستوى لا، والله. تبارك الله عليك، هضرتك كاملة زوينه، تبارك الله، بنت مثقفة وذكيه، وعجبني ال style ديالك. عندي problème واحد انا دابا، واش هو؟ هو انني داخل من ال PC الازار، يعني ما كنقدرش نصيفط la demande. وانا ما كذبش عليك، ما كرهتش نعاود نهضر معاك مرة اخرى، حيت بنت ليا vrai très très intelligente، من النوع ديال البنات المفضل عندي. الدراري اللي معاه. زعما الا عندك شي application اخر نقدروا نهضروا فيها، حيت انا غير في PC قادر دوز اي لحظه. ولا كاين كله في حال، فهمتي؟ خويا، ما نكذبش عليك، حتى انت باين عليك ولد الناس وباين عليك ذكي وباين عليك ظريف، ولا يعمرها دار 10 على 10 ما تستاهل. والله اختي بلا ما نشكروا عليك. ولكن والله. شوف، ما لا لا، والله باينة فيه، شوف. والله. الدري والله مأدب مأدب، والله مأدب. كاينين ولاد قحاب، كاينين ولاد قحاب كيطلعوا في هاد ال application يبقاو يعيروا. oui oui اختي. لا لا لا، ماشي في هذاك المستوى اختي، لا. نشدو النمرة. ولا يخلي لك العائلة ديالك ولا يخلي لك حياتك والمستقبل ديالك. لا. Well, I can come and watch you practice if you want. I just think it's having much fun for you. لا لا، والله باين فيه. Why are you looking like that? My baby, my baby, الله لا يسهل عليك. يا ربي امين. يا ربي يا ربي. عندك انستغرام؟ قول لي عندك انستغرام، بغيت نولي fan ديالك. قولي على fan ديالك. والله. ياك تقلب على. ماشي مزيان. عندي غنكتبوا لك هنا بلاتي نكتبوا لك. مريك. غير قولي لي، عندي تليفون فاش كنقيد وما حاولش يطلع لي في صافي، Y Y. بلاتي. انستغرام ما بغاش يدخل، الله يحفظ والله. مكتبه لينا سيدي ربي، غنعاودو نتلاقاو. شوفي شوفي شوفي، لما مكتبك ليا سيدي ربي غنعاودو نتلاقاو في application اخر بلا هادشي كامل.